صاني مول الزين علاج نهنو الحنين الطيبة ناكلها لو مد ما نقرب ليه اي هاي القيامة انا اذا كاملة يسيقر لك الفجر كيف برزت لينا راسنا وبسيف هو كيف برزت لينا راسنا ديال واخس غنميكسيو ليكم والفقيل المد اللي غتجيبوه يكون ضارب ايرماكس وطيزن من هنا ودي جيو طاب الميكساج ملي ودني ميكسي لينا ياك ونوليو نقصوا ليكم من الاذان ونزيدوا لكم في هذاك الاشهار ديال مفيش قلق مفيش بقع 8 ساعات لا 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 تاش هاد الروينه الكحله القانون منين جاو هذا واش اللي مبرزط راس المواطنين دابا ولا بشر واش ولينا حنا عباد الله باغيين نضاربوا مع سيدي ربي اللي قال لك الصلاه خير من النوم ولينا جا حنا بغينا نقولوا النوم خير من الصلاه عيد لينا الفجر تخرميزر والو اصاحبي ولكن راه بالسيف راه الدم ديال وما بقاش عندنا تسلاميج هنايا تسلاميج راه واحد كتلقاه في الدار عمر الوضو ما شافو الوضو ما يعرفش منين يجي يقول لي الحاج ولا الترينكه ديال دريات اللي مسميها كاميليا اللي مسميها ليندا بحالهم بحال قجعومات تخاف تعيط لا يجيوك 4 كليب هادي حال هادي ولا بنادم يبقى مسهران حتى الصباح قدام بيسي حتى الخمسه عايز يسمع الفجر يودني نوض ناريه تحطت خاصني نوض النس بارك ويبارطاجي في الباج اللي داير جيم هاد الصفحه اللهم اجعل امه سيده من السيدات الجنه كتدخل كتلقى داير سكوب خنيفره على القيباله درت لك جيم راه غنصيفطها طرونسفير عاد عذرا ما بقى يشوط فيها راه عيب هاد القضيه يا الشعب قال لك اصوات المؤذنين خايبه كيبرطوني حنا واخا سيدي نجيبوا لكم اصاله ولا نجيبوا لكم هيفا وابد غندير لكم اطابطاب في المدن ولا نديروا وزاره الاوقاف التعاقد مع استوديو دوزيم وهذوك المواهب اللي كيخرجوا من تما يجيو يودوا لينا على الاقل ما يضيعوش حقا ما حقا قال لك الائمه ما كيعرفوش يديروا الالقاء نهار الجمعه ما كاين باسل ندوزوهم في الطيب الصديقي وسطاج ندوزو لي مجامع الفنا حدا القروده هادوك جمعوا لينا الحلقه تبارك الله راه يخدموا ائمه وخطاب ما جمعوش لينا يمشيو يعطيونا الاتساع قال لك اسيدي الخطاب ديال المساجد ممله واخا سيدي نديروها بالموسيقى وبريوات وحليوه ندوروها في الجامع وبالخطبتين نجيبوا لكم بوجدو يغني لكم هلا لا هلا لا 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 ومن في عوض يقول لكم انصيتوا رحمكم الله ينوض يقول لكم اللي ما شطح ما غنى بحالو بحال قنا قال لك الجمعه كيمشيو لها نهار الجمعه المنافقين اي يا سيدي واخا الجمعه يمشيو لها المنافقين نهار الجمعه قدام بهم نجيبوا لهم السيمون ندير لهم التيكيت داخله بها الريال عيب عباد الله الله ينعلبوا هذا الزمان ولا زمان العجب ولا الخمر يقول لك شراب ولا التبرج والعري يقول لك حضاره ولا سيدي النهي عن الفحشاء والمنكر يقول لك تزموت اش التخرميز بيولوجي فين وصلنا حنا وفين بو هذه بلاد هذه وجايبين من الحضاره ديال الغرب نقيموا النوامس وحده تا هي قالت لك دايره بحال القن ديال ايكوستار وبارك عليك لا حنا غنحتفلوا بعيد الحب عيد الشجره عيد القفطان وحده في الاسلام عندنا جوج عياد جينا نشوفوا دابا عندنا 80 عيد تا واحد فيما مسقم حال هذه عباد الله قال لكم الجامع جيبوا لي ملحم بركاتي هلا الصباح العباد الله باش يلا واحد داخل لي سكيري خانز يحزق على معاقلو يرقد لي هاني قال لك يصايب لينا النووي هو اللي يصايب لينا بيليسيلي اللي ندقوا على الحلاقه مقبح الله والفقر قبح الله والتبرج تو نعرض الله وعلى هذو الى يوم يبعثون حتى حاجه ما نقصوا لينا زايدين في السكر زايدين في المعيشه زايدين في البطاله ناضوا بان لهم على الجامع وبان لهم على المدن اللي نقصوا منه وحكومه ديال الحياه حصره حكومه ديال الحياه هي اللي مدايره حول